السلام عليكم، مرحبا بكم على قناة المهندس المغرب. واليوم غادي نهضروا على واحد الموضوع اللي ديجا هضرنا فيه هذه واحد 6 شهور، اللي هو لي بي اف او ديال الطلبه المهندسين في المغرب. كيف ما كتعرفوا فتره الحجر الصحي اللي عشناها ما بين شهر 3 وشهر 6 في المغرب، بزاف ديال لي بي اف او ولا ديال الطلبه اللي كانوا كيدوزوا لي بي اف او ديالهم عرفوا واحد التغيير كبير. منهم اللي بدل السوجي ديالو، منهم اللي داز تيلي ترافاي، منهم اللي وقف ليه السوجي كاريمون ولا وقف ليه ستاج. كانوا بزاف ديال المشاكل، تقدروا ترجعوا لا فيديو اللين ديالها في الديسكريبسيون ولا غتلقاوها الفوق وتشوفوا لي ديتاي ديال المشاكل اللي كانوا وقعوا. كيف ما كتعرفوا لا بانديمي كوفيد 19 مازال فرض علينا بزاف ديال لي ريستريكسيون. داكشي علاش بزاف ديال لي زونتربريز ولا ديال المؤسسات كيحاولوا ينقصوا من لي زيفيكتيف اللي كيكونوا عندهم باش انهم ينقصوا لي ريسك دو كونتاميناسيون. دونك اوتوماتيكمون غادي ينقصوا عدد ديال لي بي اف او اللي بحال اللي كيبروبوزيو كل عام. دونك هنا غيوقع مشكل، كاينين من واحد الجهه بزاف ديال الطلبات ديال لي بي اف او، ومن الجهه الاخرى كاين قل ديال لي زوفر ديال لي بي اف او. دونك هاد الناس كيفاش غادي يدوزوا لي بي اف او ديالهم باش يفاليديو لي ديبلوم ديالهم؟ خليكم معنا باش نشوفوا بعض الارقام والاحصائيات، وكذلك نشوفوا بعض الاقتراحات اللي نقدروا نخدموا عليهم اونصومبل. قبل ما ندوزو للتفاصيل، برك على سبسكرايب باش تشترك في القناه ويوصلك كل جديد، وما تنساش تفعل الجرس. في الاسبوع اللي فات طرحت بعض الاسئله اللي عندها علاقه بالبي اف او في لاباج ديال لينكد ان، وجاوني مجموعه ديال الاجوبه اللي الصراحه حيراتني. فما بين 257 مشترك في واحد السؤال اللي كيقول شنو هي لا سيتوياسيون ديالك بارابور للبي اف او حاليا، 79% كيقول لك بان ما كاين غير لي غوفو. فقط 5% اللي خداو ديجا ستاج وحنا في ديسمبر، 16% اللي كيقولوا بان عندهم كيلكو بيست بروميتوز. هنا صراحه بغيت نحل جوج ديال الاقواس. القوس الاول كنوجهو لي ريكروتور. الا جات على خاطركم بقى تجاوبوا الطلبه منين تجيكم اون انونس. حنا عارفين ان كيوصلوا بزاف ديال الطلبات وما يمكنش تجاوب على كل شيء. في هذه الحاله الا شتي بان كيجيوك الطلبات بزاف، تقدر دير في لانونس مثلا ان من بعد 2 سيمانات اولا من بعد 3 سيمانات الا ما وصلتكش ريبونس اعتبر راسك غوفوزي، كوم سا الطلبه ما يبقاوش كينتظروا بزاف. ولا تقدر دير واحد البي اف او ولا جوج اللي يجيريو هاد لي كونديداتور اللي كيجيو بزاف، تكون واحد لا بوليتيك اللي تبقى خدامه ديما، وكوم سا نكونوا نقصنا واحد جوج عطيناهم ستاج ممكن. القوس الثاني كنحلو للطلبه، وكنتمنى انهم يسمعوني مزيان. سيل فو بلاي بركه من لي ميساج ستوندار راهم كيبانوا من طياره. نعطيكم مثال، انا عبد واحد الشبيهي اليوم خدام في فونداسيون ماسير، كيصيفط ليا واحد كيقول لي بغيت ندوز ستاج في لونتربريز ديالكم. اوتوماتيكمون كنعرف انه ما دخلش يشوف كاع البروفيل ديالي فين انا خدام. المثال الثاني، انا عبد واحد الشبيهي خدام في فونداسيون ماسير وخدام على سيونس دي ماتيريال، كيصيفط ليا واحد باغي ستاج في الفينانس ولا باغي ستاج في الانفورماتيك. باش غنجاوب؟ غالبا ما كنجاوبش، حيت غنجاوب الناس اللي كيما انتريس حتى انا، حيت انا ماشي ريكروتور كيوصلوني تقريبا 10 حتى 15 طلب في النهار. كي غندير نجاوب كلشي، وخصوصا انه كيبان لي بان داك الميساج يعني ماشي ديستيني ليا، ديستيني لشي وحده اخر وغيدير لي كوبي كولي ويحطوا لي. الحاجه الثالثه اللي بغيت نشير ليها، منين شي واحد يبارطاجي اون اوفر ولا دي زوفر في لينكد ان ما معناتهاش انه راه هو الريكروتور. مؤخرا كنت حطيت واحد لي زوفر ديال ستاج بي اف او في لي غيزان، والناس كيصيفطوا لي انا لي كونديداتور وكيغولونسوني انا فين وصلت لا كونديداتور ديالهم. باش غنجاوب؟ جو بونس انني ما غنجاوبش، لحقاش كيبان لي بان داك الشخص ما عارفش راسو لمن كيصيفط ولمن كيكونديداتي، دونك ما غنضيعش الوقت. هادشي زعما خاص الطلبه يفهموه باش ما يبقاوش يديروا هاد الاخطاء. واخر حاجه، بليز ما تبقاوش ديروا انتريسي في لي زوفر دومبلوا ولا في لي زوفر دو ستاج. واش ريكروتور ما عنده ما يدار غيجي يمشي عند داك 600 واحد اللي كاتب انتريسي يمشي يكونتاكتيهم، ولا واش هو اللي غيكونتاكتي؟ ولا راه صافي حط لك لادريس ميل ديالو، تاخذ لادريس ميل وتصيفط ليه لا كونديداتور. اما انتريسي في الكومونتير ديال لينكد ان راه سا بروف اون سول شوز، هو انك تو ني با انتريسي ودرتي واحد المينيموم ديفور. دونك ما تبقاوش تكتبوا انتريسي في لينكد ان، راه سي ديمودي ودازت عليها وقيلا شي 8 سنين ولا 9 سنين باش اول واحد كان دار داك انتريسي وبدات كتبان انها في شكل. وهنا غنسد القوس.
دابا هضرنا على الحاله ديال الطلبه، نهضروا على الحاله ديال لي زاندستريال. طرحت السؤال كيف ما كتشوفوا شنو لا سيتوياسيون ديالك بارابور لي بي اف او هذا العام. فما بين 71 ريبونس 27% كيقولوا بانهم يبروبوز دي سوجي دو ستاج، 21% كيقولوا انتردي عليهم انهم يبروبوزيو دي ستاج، يعني جايه من الشركه ما باغيينش يدخلوا الناس. و52% كيقولوا سي كومبليكي في لو سويفي في هاد الظروف هذا، يعني غالبا ما غاديش يبروبوزيو حتى هما دي ستاج ولا غيبروبوزيو بنسبه قليله. اذا كنلقاو من واحد الناحيه 80% اللي مازالين كيقلبوا على ستاج، الا حسبنا ان هذوك ال 15% راه عندهم شي حاجه اللي سوليد. ومن الناحيه الاخرى 27% فقط اللي كيبروبوزيو دي ستاج. واش كيبروبوزي واحد ولا جوج ولا ثلاثه الله اعلم. دونك كاين فريمون مشكل هذا العام ديال لي بي اف او، وخاصنا كاملين نتعاونوا باش نلقاو شي حل. فما بين الحلول اللي كانوا العام اللي فات هو ان الناس مشاو ستاج ا ديستانس. دونك في نفس السياق طرحت السؤال اشنو بان لك في ستاج ا ديستانس. 401 ديال لي ريبونس 2% كيقولوا ان ستاج ا ديستانس مزيان. دونك فريمون ستاج ا ديستانس سورتو البي اف او لحقاش عليه كنعولوا باش انا نفورجيو واحد الانجينيور اللي عاد خارج، دونك خاصو يعيش في لا رياليتي ديال لاندستري، ما كيعيش داكشي. دونك ا ديستانس ما خداماش. كتبقى النسبه ديال 98% مفرقه تقريبا بحال بحال ما بين 100% بريزونسيال و نص بريزونسيال ونص ا ديستانس، وكتبقى هي لا سوليوشن البلو رياليست باش ان يقدروا يكون عندنا بزاف ديال لي ستاج وفي نفس الوقت ما يكونش عندنا ليفيكتيف كيكبر في لي زونتربريز. من بعد جي بروبوزي بوركوا با نديرو دي ستاج بلوتو اكاديميك، يعني غادي يكونوا في ان لابوراتوار ديال ليكول ولا في ان اتولي، مي يكون عندهم واحد البعد اندستريال. يعني غنشدوا واحد لا تيماتيك. بزاف ديال لي زيكول كيديروا دي بيرو ديتود اللي كيقدر يبقى غير في لاسبي تيوريك. دونك علاش لا اللي ما شدوش ان بروجي ديال بصح نجمعوا فيه بوتيتر كاع بليزيور فيليير ويتجمعوا كاملين في لو لابوراتوار ديال ليكول ويخدموا، يكون عندهم ان اونكادرون اكاديميك ان اونكادرون اندستريال. اي بوركوا با داك لا سوليسيون تكون غتمشي لاندستري، مي سي جوست فيو كو لاندستري ما يمكنلهاش تستقبل الناس باش ما تريسكيش يجيها الفيروس وتوقف. دونك غادي تعطي داك لونكادرومون عن بعد. ومالوغوزمون حتى هذه القضيه ما لقاتش اقبال كبير. فما بين 327 الناس اللي جاوبوا على هذا السؤال فقط 6% اللي كيقولوا انهم متفقين على هذه القضيه. 74% كيقولوا بان كاتيغوريكمون نو هذه القضيه ما صالحاش، وفقط 20% كيقولوا بان وي تقدر تصلح ولكن خاص دي كونديسيون. ما بين هاد لي كونديسيون ديسپونيبيليتي ديال الماتيريال، ان لونكادرومون يكون كاين في لا بيريود كامله، ان خاص يكونوا دي سوجي فريمون اندستريال، ماشي شي حاجه اللي كتبقى تيوريك ولا د لا ريشيرش. بيتيتر يكونوا دي ستاج دو ريشيرش، مي ماشي كلهم يكونوا دي ستاج دو ريشيرش، يكونوا دي ستاج لي اندستريال. وهذا الرفض جو بونس ان تكونفيرما في لا كيسيون سويفونت. منين سولت شنو هي اكثر حاجه ليتيديون كيتعلمها ولا لو فيتور انجينيور كيتعلمها ملي كيكون ستاج دو فان ديتود. فكما كتشوفوا 59% كيقولوا بان اول حاجه كنتعلموها هي لا رياليتي ديال لاندستري، تبعها لا ميزون براتيك ديال تو سكون ابري كوم تيوري، وعاد من بعد منها لو ريلاسيونيل ولا لو ماناجمنت بروجي. دونك هاد القضيه هي مربط الفرس كنظن، وان الواحد ملي كيمشي لاندستري كيشوف بزاف الحوايج اللي ما كيكونش مولف عليهم. الوقت، لي ريلاسيون مع الناس، ملي كيكونوا دي زاليا شنو كيوقع. يعني لا رياليتي ديال لاندستري شويه بعيده على داكشي اللي كنقراو. وغالبا الانجينيور ملي كيدخل لونتربريز في المغرب كيولي سي بلوس دون لو كادر ديال لا جيستيون كو دون لو كادر ديال الانجينيور. خاصو يلقى حلول باش لا برودكسيون تكمل، باش لي زيكيبمون ما يوقفوش، باش لا كاليتي تكون مزيانه. دونك فريمون كيولي سي دون لا جيستيون. الصراحه هذا الفيدباك كيجيني من عند بزاف ديال الناس اللي كنعرف. هذاك الشيء علاش كيبقى بان لابرونتيساج ديال لا رياليتي ديال لاندستري شي حاجه اللي مهمه بزاف، واللي كتنقص شويه داك لا بوسيبيليتي ديال ان الحل ديال لي ستاج اكاديميك يقدروا يفكوا شويه من هذا المشكل هذا. دونك فوالا كانوا هادو الارقام والاحصائيات اللي تجمعوا في هذا الاسبوع اللي فات بارابور لي بي اف او في المغرب حاليا. فكرت الصراحه انني ندير واحد ان بتي ديبا ما بين دي بروفيسيونيل
que ce soit des industriels في لو terrain ولا في الRH ولا في السيكوريتي، que ce soit des professeurs des recruteurs etc. ونحاولوا نناقشوا الموضوع باش نحاولوا نخرجوا بشي اجوبه، ولا نحاولوا نخرجوا بحلول اللي تقدر تنقص من الحده ديال هذا المشكل هذا. دونك الا عندكم تساؤلات ما تنساوش تحطوهم في لي كومونتير. الا عندكم اشخاص بغيتو تبروبوزيوهم كتشوفوهم قادرين انهم يعطيو شويه من الوقت ديالهم باش نناقشوا هذا الموضوع، تقدروا تبروبوزيوهم حتى هما. ولا عجبتك الحلقه دير جيم وبارطاجيها مع الاصدقاء ديالك، تقدر تنفعهم. وما تنساش تشارك في القناه وتفعل الجرس باش يوصلك كل جديد. وموعدنا في حلقه جديده، موضوع جديد على قناه المهندس في المغرب. والسلام عليكم.